زالت المعركة بين الخير والشر. فرقيطة يحب يعرف بلايص كرة دراغون بول، والصغار هذوما وحلوا رواحهم في مشكلة. زعما يوصل حمدي في الوقت ويسلك هالهم. تقوليش ذاتك بابا في ثروانك. ايه متنا. فرقيتا قلت لك ألف مرة ما تجيبليش فلوخ نتعاركوا مع بعضنا. ينعجبك. قلت لك 100,000 مرة ما عادش تاكلي الكسكروت متاعي. ضبرك نسالش أما الكل. قلت التحدي، قلت الأمل، عملت الشجاعة دو بيو بيو. ما تخافش يا محرز، اهو جاي حمدي يعاوننا. يعني جيت شر بعد الفرخ. وشكون هذا البهيم؟ تعرفنيش، انا حمدي والفايز. مش تاكل طريحة وتخرج كيفو؟ في احلامك، على خاطر طاقتي وصلت بهالكبر هاي. هالكبر. ما تحشمش على روحك. اسمعني حمدي، وقت اللي كنت صغير كان ينقصني في صوابع ساقية وانا عايش تو من غير صوابع. هكا تعمل لولدي يا خراع. هيك تحت الصدمة. بدكش بهيمة حمدي، نجيم بعد ما ناكلو السخط على ظهورنا. ورقيطة. شو كيفاش ولا؟ قولي شو اسمك؟ اي حمدي الضرات. كنت باش نعاركك من بعد ما ريت حالتك سخفتني على الاخر. كالعادة ريحة يديك بالفازلين.